شوف ما شاء الله الحال سخون، وهذه الحمامة الله يبارك، شوف راها طير الله يبارك، شوف تقلب. هذا هو القلاب الأصيل في الجزائر، راهو في الجنوب الجزائري، الولاية 55 ولاية قرد. شوف ما شاء الله، شوف الله يبارك، هاي ورا بعضهم زربوط ما تحبسش. لكم الزوم شوية. ما شاء الله ما شاء الله، ورا بعضهم تهبط حتى تهبط كي الهليكوبتر. ها هي ليكم، ها شوف هاي الجانة صغيرة ما نعرفوها لا مال لا أنثى، مازال ما بانتش علامات البلوغ تاعها، يعني لا أنثى لا ذكر. شوف الله يبارك ما شاء الله. وتحياتنا من أخوكم خالد، تحياتنا من قناة الحمام الجزائرية. السلام عليكم ورحمة الله.